أزي زحزن أبي إثيوبيا زقمت نبر إيرتراوسي 4 مليون جنزب سلز نبره بنبيات تباهيلهم دزوعوا سبات تقتلوا 35 مليون نوعهم جنزب وسيدهم دم منجس جرمن بس منجس الدنمارك كوينو عبد متقعتي أب لعلو تحلفتنا بريجنا حمودو فتيمو بريجنا حمودو أب جرمن بتز عبيز لعلى بيت فردي بوندس غريس هوفنا كاسروه كم على بتولد لو تقع سلي عبلو بخينا يصبح يتسفوف تخونه ليلة يتللو أبتدان السماي حكاين سلام كورة تقتلتي كم يمسيهم لمون كم تلمود استفلالي واراوي حدشتي حبريتاتن خمون استفلالي واناوي مثلتاتي زلخم قريبا لخو نتا ميديا حديث خوكم سبسكرايب بمقار بيت سمخوكم اي ترسو خلها لما خملود هواتي لايك بمقار نتا مدونا نجمر عبنا لما انت مدونا خمتا فلم ازرق مو استفلالي حدشتي حبريتاتي زلخم قريبا زلخو لومي عدم حرازركو إرتراوان أحواتنا خمتافت مسلت ريوم زلخم نعمين يرو مادتيو بتعمي بزهات سباتون أو خبير خونتات يوم زركو زموتو سباتون خمزلو يوزقل زلو نسو عمنا لما انت مدونا بسفي خورينا خبون دما حدوش تسترخوا فيروس ون خاب كورونا زقردون فيروس خمز مصزلو يتحبيرو زلو لسون كلنا خنتقا خمزلنا تاي عينة تنقاقون كنقبر نخير زلما بسفي خورينا خمون دما بعل حافتي زخونا حدا إرتراوي أو عديس هابا بياسا أيو تقتلو زلو مالتيو 4 مليون خوابي زخون قرشون 5 رقوة تحبيرو علو أبي خاوي تايو تفترو زلمون بسفي عمنا لما تبرنا نسون بسفي خرينا كمون عبالات برجين حمدو زخونو عمر رحا مالتيو لوم 15 عب جرمان تحبيرو علو نمن يوم أبي بخمي تعسيرهم زلون بسفي خرينا عمنا لما تبرنا نزيوم قالوا تنستفلالي واناوي حدشتي حبريتات يهزلكم قريبا زلخو 5 يوم زعم سلو استفلالي واناوي حبريتات قديوم ناخم نخو سبسكرايب زيكم سبسكرايب بمقار بيتسم خوانكم اي ترسو هواتي كلنا دما هواتي لايك بمقار نتعملونا نجمر كما جمر خونا دما هواتي تاتا لومي تملسو يزمسل اسكنات مثل دما تختاتنا المدستايون زلو زل كم لهم عيري مالتي كاب تركي كاب عد انجليز بسلام اتي له كايس كم لهم مالتي سلام اتي لهم مالتي كلهم مالتي ما فاميليا انت ما عند حوهم سلام اتي له مالتي مانشستر سلام اتي له مالتي كاب تركي سلام اتي له لما عتي مصي مالتي جايز ما فاميليا فلاغا وددي معارك ورلي مالتي everybody ما فاميليا الحمد لله مانيا ما براذر ساعتين كم ترى لها بالله تراجع هذا الأمانة أبي ايربورت مانشستر مالتي كم ترى لهم غني نبلا علي نبرتي كوست إدي بالله مالتي جايز فلاغا تاتبل وددي معارك كم نزبل تاقل اللي كلها مالت تاتبل متاتا ما عنده كلها بعمل وددي معارك كلها بعمل الحمد لله قاعد له أقبل ندادرنا لقيها هذا هو ذاك الأساس نجيرك هلا بقى جايش مالتي كانت إيجيبتي ساعات حموشة تبقيشة مالتي ردي كمان معاري تركي ساعات سمون تأتي كان تركو خاني كان تريون دلهم مانشستر أتي لهم بسلام مالتي مانشستر لهم حاجة مالتي جايش يلا جايش سناي مالتي this out everybody ما فاميليا أتعلم زغ تمسحات ما فاميليات الإنجليزية ترى يوسف مثلني بو خموي ودي وازلو اسكاب زخونة دما أبيوتنا تعمز غير مخريو هيونا زلو زهاونا اسكاناتو مثل تخطاتنا نملس هواتي لايك شير سبسكرايب داقوركم هوات أبزحات سبات بستقبل مصنعتي أب أفمت كوينهم أو هوسبيتال أو حكمنا عرات ذكيسهم بحكمنا كم زموتو تنقيروهم قريهم بخانسر قريهم بتفعل حمامات أم مدراوس أنا حيتكم زت عساكم زناس حكم تأيو توايلهم تحاتيتهم لبزحتهم تايلهم مليسهم أنا أم مدراوس أنا حيتي بهوت النهار له زت عسني زناس حن نجر سبات كيولني له كهونز جبأني زي مخاني خجورز جبأني زي مجباريو زت عسني له أتم سبات نتاي يولني زي كونس حلنا ينتاي يبلني فتأر نتاي يبلنيو كفر حكان كتحساس بكان زلهم مغنياتو سبات منابر تخنبر أنبر تخا يكون اليوم نابز مدرز زمساكا فتار أنبر سبات يكون اليوم زخونة جيجا كنفصم زخونة جبن كنفصم يمان تقام سب كيرئنا نري سولدو كيرئنا يمان تقام نري حدا نجر جن نرسع كم زينا نلعلق ولا حيلنا فتاري يرئنا من لا ونرسع سبات جن فتار رسيعهم بق سب كيفلطم أزيم يراو أزيم يتنقو فتار جن يرئ كالي
حق تزاريبو زلو يهوات السخمون زلكم حساب እንዳጻፉም በመغዛል ድማ ንምንታዩ ወዲ ኹለር ተሎን ወይም ድማ ጓል ቱለር ተላ ሸዓተ ግዘ ዝዕለል ከምኡን ድማ አላል ድማ ንአዴታት ንጓል ኾን ተሎ ድማ 3000 እዮም ዕልል ብላ ማለት እዩ ንምንታዩ ዝል እስከ ትፈልጡሎ እስከ ተሃውና ድማ በጣም ዝገርም ሐሳብ ይሁ ዘሎ እሱ ተኸታቲና ልመለስ ለምንታየም አዴታትና ስለምንታየና አዴታና ንወዲ ሸዓተ ንጓል 3 ግዜ ዕልል ይለናል قالنا دفلو طبز عبازي بزي مخنيات ايكونا وين تقول كنا اسا نتودخ زي ملكو خزبا ايكونا انت حسابات مغنياتو مستقبر كوتو نايتواتا ناي وتبعتاي نايت غزيتي مسرت مو عاديتات شوعت غزي ادلتا يدرغو مغنياتو ودي حغازو بو مسلل بايتو عدبون وراس رست سلازخونن ين شوعت غزي ادل زبلالو ويات انست ود بمولاده ترف حغوسن دما نعوري برهانو نحنكاسي مركسو نطمي قراسو نعرقي لباسو حيه برق قميص صباح نغو ابغسنوتو انكيو امحرسو مسبلا حدا بالا صبا برا غدي غعتلا سرناي تقعدي حرود لما ايتعبروا لا صمقالا ما يتقطنا لا تباهيلو كاب كل استقرب مسقمست رعيدو صنح بركي ماميتو زنبرسني زفزز عيني تخفيتو صنح عند حقوق قعيتن قعيتنا تحفافي سبابا ودي بمولادات حقيسن حدا مستنكر كتب له زقلل دراما وموسيقى بعرن قرارو يدركو تعرن قرارو دما هاي خطخوماي عين انبسا زعينو ابدن بيقبركونه هاي خطخوماي حواو زراب عدو زمثل ملأكن اودن بيه إلن استولد ودي أبصراح ما بربوتاتو أما جيش سجر يلزبس أحمد أختو صباح زتك بايتو نحواتو شجر أنت مسألة كلاخ المريت ونرسي إلينيان ودي مسولة شو عتك زي إلى التازدور كحوز لبرا اسكو مغصل دما مودعتها زوم خلت سوات نايزيوم فقري مودعتو تايزو لسكا تخطاتنا الملس عواتي انت يجرمهم زوم سايت شو اشغل بدهم حنتنا حمام ابرام حاول سلمتا إذا نكتيهم بركب تكون لكم تجبركم من ماس ميديا دي ولا أنت إذا ننتا إذا يركبكم أبزي أما سيدبرتش كستاكم وين اللام ونقبل هذا كستاكم كم له ما بس سو ناتنا برايفت نقدرني تندي كونس كوني الكاستا هنا كهمون سبكم تقبل كل سبت عزب يصلحوا كل فينا تعذب الناس كوني لنا هنا نقبل مو جميركم ديخ ما جمركم بازز بنبروتا حاول اسكني جمر من كرجس كون جنس وانا تغوري مولو مع موداتا نخنغرم الى حزين كي دخ اجازا نمنا قدسنا ابن التجمير ناسي تركب كون عينا قدس من قدس واحد جبز عبازناتي ناتن ركب نقد ندين حزب نقولنا جميرنا لنا شو اخذت تفعلنا لنا تعدمنا تعرقنا انا هو كتعرق لسه تسوعنا انت فعلا الميلي تسوع اسكم مغصلما زافت مسلت ريو زلهم مسعابي خوينو እንዳሰርሐዩ ነይሩ ማለት እዩ ትግራይን ኤርትራን ንኸውርዩ እንዳሰርሐ ነይሩ ሎም ድማ ምስ ህወሓት በሓደ ተጸሚዱ ኣሎ ናብ ትግራይ ተመልሶ ኣሎ ማለት እዩ ባንዳ እንዳውልዎ ነይሮም ሎም ንሱ ተዛረቦ እስከ ተኸታቲና ንመለስ ህወሓት ይስጽር ዘለት ምስልያ ዘለኩም መሬቱ ሐሳብ ጻሐፉልና ቦታ ኮመንት تعد كسنكي ኦሬዲ ካብ ባዕሉ ካብ ፌደራል መንግስቲ بتعب ገርመካ ተበዚ ኣብዚ ሚድያ ከውጾለል ግን ፌደራል መንግስቲ ለናይ ትግራይ ኃይል ሰላም ዙሓራ መሬት ተዋሂሉ ለጽዋዕ ሰራዊት 4.4 ቢልዮን ቅርሺ ክሳኸዝ የለካለኹ ክሳብዛ ኣነል ጽናኸዋ 4.4 ቢልዮን ወጻ ገይሩስ ካው ከእንግዲህ በኋላ ይሄ ሰራዊት ውጤት የለውም ለግምገማ ተገምግሙ በመከላከያ ምክንያቱ ክንዱ ዝላክል ቅርሺ ወጻ ገይሩልስ ውጽኢት ለየም ዛዓይነቱ ገምጋም ተገምግሙ ለግዚኡ ጠጠው ይልን ይኸሲ ምክንያቱ ስራሕ መካየድ ላፍቶም ናይ ኮር መራሕቲ ልባሃላ ቅርሽውን ከዝስካ ፈዚ ልበፅሓ ይመስለኒ ውሒደን እስካዕ ፍርቂ ነገራት ክወሃቢ ላተባሃለ ነይሩ ኣጋጣሚ እስካብ ልመፃኹ ሂቦሞም ክኾኑ ይኽእሉ እዮም ኦልሬዲ ግን ኣብቲ ናይ ስራሕ መካየድታት ኩሉ ነገር ካብቲ ፌደራል መንግስቲ ኣብ ዝረአ ነገር እዩ ትስቃጥላት ብስኩት እዩ እቲ ምግቢ ካብኡ እዩ እቲ በጀት እውን ካብኡ እዩ ካሊእ መተኣታተው ንብሎ ቅርሺ የለይ ካብ ኣጋጣሚ
حد يجلس خال بروباغندا خبال كتجري هفات مجزع سوسينا أرشل بالجيجاي بسرعة تجري لمتصنع وحيل لمتصنع أرشل اللي مثلنا أنا سكازي مثل اللي مسرجنا عليه مالتي يلي يزل بالغرشي له زع اللي وردت مولت بجت تمولت غرشي كفيدرال منجستي أول حورحي جنرال زودنيا فاينانسيا تخيد لاو لا توم مكلاكيا مس جنرال ساركان كوينو بحاجة كله يناقارو ورحوي بحيا حيزوم يموتوا يبتن قبل أجر كور حرحي خزجن لا حطوا آتينيا مستيوت إتلي والخوينو تسراويتون ساتومون كالي علامة يوم جميرهم تبيزنس ومسجات لا غالي بسولو تسراويت خعمرات مستجمرة ممسعون مسق عرس تياتومون هذه لو ناي تجري حيل السلام لو حرام مريت الورد سراويت أبسوليتلي تطاولوا وزع سلست صوب زي أبتلي من بزيل بالحدث الورد اللي حيل ولا سدبر الكأتي بزعت فيها جد يلي تطويلي كناي كالتجري تحت الورد يلي ورد خز كاو لاو زيل متسجن جمير مية مالتي سلزتو ورد قلت التاوت كما خلي مكستي أبدا حس ساعات كورونا فيروس سجل فيروس سرخبو نبض حاسة شغل زلوني فاس على فيروس أبن دي مصر أو جزات كم سرخبة تعبيريو الفيروس كابلو خاخيتون حسمان سبك لمقبل زم حلف كينو كاب سبد ما بن غكا زم حلفيو هيا المقاوت رأس حمام نايقرر حمامن عولو المبالن ناي متنفات ساقمن ناي تحمام ملكت يوم الزي فيروس كاب تتحزو حلمي سبات كبروع حموشيك ساب سابان حموشن ميتاوي ناي مقتال عمي كاب زلو ساقلت انتوغن حدا مصنعت دما 9 ميتاوي كاب زغنة الناقلت يوم زلو أتم سوات استفتاري حلينا يخبها الميتاي مخنو لينو يخوينا اسكا مغزال لما أوالد ياتد زلا مونيكاويت بفلا أوالد نا أخومي مغرت زلا مس إرتراوي هشاكم مس دكا دخومي هشاكم ياتد زلا اسكت مسل تضغطينا نملس أسلام إرتراو ولدنا خمنا عنا انتاي كلنا سلازي كاب إرتراو ودي كالق زيقان حتى معنا ريسك حراري ريسك قال لا ايوه ما مست خالق زيقان دخوت كنو ايش عمسو تبعي سنجلسي تعرف والله ما عسكن هذا قالوا كوي صدقت بحرياتهم كن نقرك نايم حكي كوز كورياني تقوي كومي كم صنزور دلهم نجو حاودا اي كوندو نيجيراوي كنت زغور مشانيتو دحر ناي كنتزن اي كون تسرح كمين غيركا سمعيتها تتلخ مزاج شيخ معاكور كن مشانيت كن حاويس فرقرو بمشانيت كنت تطرطد لهم معاكور كن فرقرو عندها كنت خطر تسعه والله السلام عليكم بزبي ازي انا فعلي ازي مشانيت حاويس بنت تطلع خطير داكدهم بنت طريق ذاتي كلام بنت طريق بزدي يا نزير زي تنقيفة بفلاي تقوال نفعت وينا بس تنكفني بزي زعقوان قليلة تقوال اندحر نفعت وينا هي بربرة بلعاب أضب لك إرترا وحوخا يصبو مو أنقح أنت يمت علي من دام حريقين عيقوت فقال حواوي سمركا صبوق مخريو مونيكاويتي وازلا بمغصال لما عفل ما خمت سجل زرايو بعد حفتي لومي أو عدي سبب بياسا يتقتلو زلو 4 مليون ول سرقوا مالتيو اسكتا يتفتلو زل تقطاتنا الملز سيم حونا صبوق غيرو أغربوا له نتا ميديا ماس كافجي لايك شير سبسكرايب زي غوركم ساعات لايك شير سبسكرايب مقوار بيت سمخوانكم ويترسوا حواتي عزيز حزن أبي إثيوبيا زقمت نبر إرتراوسي 4 مليون ገንዘብ ስለዝነበሮ بنبيات تباهيلهم ዝጽውዑ ሰባት ተቀቲሉ 35 ሚሊዮን ንዕኦም ገንዘብ ወሲዶም ድማ 5 ሚሊዮን ነቶም ነቲ ተግባራት ዝፈጸሙ ሰባት ድማ ተዋሂቡ ኤን ስቲል ክሳብ ዛሎም ማዓንቲ ዕለት ድማ ዝኾነ ይኹን ብዛዕባ እዚ ጉዳይ ዝተዘርበሉ ዝኾነ ይኹን ዝተሰርሐሉ ነገር የለን እንታራ ፋይናሊ እዛ ቪድዮ እዚ ቃልዓት ትርከብ ዘላ ማለት እዩ እዚ ጉዳይ እዚ ማዓስ ከም ተገብረ ክሳብ እዚ ሕጂ ሰዓት ብግልጽ ዝወፀ ዝኾነ ይኹን ሓበሬታ የለን እንተኾነ ግን ኣብ ፒያሳ ተባሂሉ ዝጽዋዕ ክፋል ናይ ኣዲስ ኣበባ ሓደ ኤርትራዊ ከም ዝተቀትለን 40 ሚሊዮን ብር ዝበፅሕ ገንዘብ ከም ዝነበሮን 35 ሚሊዮን ብር ንዕኦም ወሲዶም 5 ድማ ነትዮም كم تكبر هذا فوق مسابات كم سوابه تقليسوا مالتيو سمعوه بقالهم كقلص كله مالتيو من 40 مليون بر عند إرتراوي كو زي كتما وسط كو سويو تقلو كو برون وسدوا النبيات لقداو لما يشافنوا سوتش 5 مليون بتشاوتتو يكررون 35 مليون بر يوسد النبي كو الذي كتما له ሰውን ነብስ አስጠፍቶ እዚሁ ከተማ ቢያሳ ነው የሞተው ሰውዬው እንዳው ኤርትራዊ ስለሆነ ብዙ ምንትኑ አልወጣም በዘመድም እዚህ ስለሌለው ምናምን እንደዚህ የሚያደርጓሉ ከባድ ወንጀል የሚሰራበት አገር ነው እንደዚህና አሁን በዚህ መልክ ጌታ ሰጠም ምናምን
لو مدما خمتا فيلم أزيل صنايو برجيد نعمدو عبالات زخون تأثيرهم على بزبل حواريتا مهارة ملياتات نوزع سبات دازرار ويلو تايتو زبال جلو تقطعتي ناس كانوا ملس محمود أب جيرمان بيتز عبيز لعلى بيت فردي بونس غريس هوفني كاسروه كم تيرور أورغانيزيشن تفليت الله لو ما عندي نقوله ناب عصر تجعت تكالاتن جزاوتن برجيد نحمدو بوليس جيرمان عابي غروس راسيا غيرهم أفشدش زباتات جيرمان هيسن نورد راين ويستفالن بايرن بادن ويتنبرغ Mecklenburgen Vorpommern und Rheinland-Pfalz kommen ድማ ab Dänemark ጎረቤት ሀገር ናይ ጀርመን እዚ ራስያ ሎማዓንቲ ተጋጢሙ እጅ ብርጌድ ንሓመዱ ኣብ ጀርመን ከም ሓንቲ ቴሮር ኦርጋናይዜሽን ተመዝጊባ ኣላ ስለምታይ ተልና እናቶም ዝለዓለ ዕላማ ንመንግስቲ ኤርትራ ምፍራስ ናሃለወ ኣብ ጀርመን ንዝኾነ ኣካል ናይ መንግስቲ ፖሊስ ተኮይኑ ሰራሕተኛ ናይ መንግስቲ ተኮይኑ መጥቃዕቲ ኣብ ልዕሊኦም ስለ ዝፍጽሙ ከም ቴሮሪስት እዮም ተመዝጊቦም ዘለው ካብቶም ላዕለዎት ሓለፍቲ ናይ ብርጌድ ንሓመዱ ዝተኣሰረ ሰብ ተዘይሃልዩ ሃማን ብዙሕ ካብቲ ናቶም ንብረት ተሳሒቡሎና መንግስቲ ኢድ ሞባይል ፎን ኮምፒውተር ዝኾነ ነገራት ኢንፎርሜሽን ክቦም ዝኽእለት መንግስቲ ስሒቦም ኣለዉ تمال حليفة على بتولد لو تقوى سيلي عبلو بخوينة يصبح يتسفو تخونا ليلة يتللو أبتدان يا سماي حكايا براد عي ما سينن ديلو نسي عملاخي سمعان نقيت ህዝብና ብጣዕሚ ኣብ ዝሕዝን ኩነታት እዩ ዘሎ ከም ተትሪእዎ ዘለኹም እስካብ መቕፃል ድማ ሎሚ ኣብ ወፃኢ ነትነብሩ ኣሕዋትና ብፍላይ ንዓኹም ትኸውን ብጣዕሚ ንብዙሕ ሰባት እውን ጠቂማ ዘላ ምስሊ ሒዘልኩም ቀሪበ ዘለኹ ኣብ ወፃኢ ነትነብሩ ሰባት ንዓኹም እያ እስከታ ምስሊ ተኸታቲልና ንመለስ ኣሕዋተይ ብደንብ ረእይዋ ኢኹም ኣሕዋተይ ክጠቕመኩም እዩ ኤርትራ ውስጥ ብዓሌትነት ኣብ ሩዋንዳ ተሳቒ ዝብል የለን ኣብ ዩጋንዳ ዓሌትነት በርቲዕን ከምዚ ገይርን ዝብል የለን ብልዓክስ ከም ዝበልካዮ የኽብሩኻ باي ذا واي مع تكالات كيف كات نبر أبادي سابا ون تسرعات إذا قرب شجر دخانة كامبر في لا يبز حلف أواناتي كم زي نخذ نبر سيت هزبس كم كستايها أو صخا كم زي خاجل عيكون زلكا إني عبزز اللي عدقن نولد ولده ولا نبزحته سبزير دو ولا ندكنا إذا شجر ندكنا خي ترفينا على محلات فندم زلنا عبزن ولدهم زلنا قول تصحن وأبيت مرت مسكلو إتي عليه النت ويكات تنقصلو إذا سيستماتيك تلي راسيزم زبال أبيت مرتي أبي يونيفرسيتي كتاب علمي ومريم فيلد قبله أيكون نزي أوروباس ولا أمريكا إذا عدو كل زبال لو من ريال لنا نايت عدو خون إن دابة ترامب تايجبرام سلزنا توما أستول بنت عينة راسيزم يرجعونه سلز تا مودا أساسي تغييرنا عندنا زبالة كسبنا عندنا غير كاس أكواب أهجر هاجرنا تحس أنا إحنا أبو عدلا خن تفتشنا يخيش مثلا تيتناجي بلك زكريا سون كما عيلو زيال تايز مثل أنا ونسمع معلوم مخنياتهم انتهي مسيلك كم تزبل كوي حدا إتنا إحنا identity more أو المساسد زيادة خلنا معلو نخل انتاج بعض تروح سنة تبعنا أبنا تفتح بارتوس بزعبة وحسنة تزارب أو أفريقيا أكو وحسنة لزي اللي يملك كسب of course ونحركي إلك أبيروب عند حركة كأتيها زي قلنا نيت هاجر نحرد حيس كاس موجه تسب أوروبا وين أفريقيا زملس ولا هم غير ممكن ديك عميتين أفريقيا صغير نيجر من مسحزن أبنا تابزلوسي أفريقيا خير خنا جريز لا وي وحدي بعقل كثير يخلنا خمالتي نابنا تتناي ناي وراء تقداي قال نحركي نوتي وحسنة هي بقى أنا قرأت كم مرات الله تردي خلنا قال تي أبون هذا نابنة أب دو أفريقيا زلوا إيرتراويان قال خلوا خلوا خسي كم نايور أتصل مع سلوا زلوا تماوي توم قال بقى نشكو عديم نابلو قال ملاسي كذا كذا إن زتريو جنزب زتريو صراح هبتي قال ملاسي زي تعدني إن شاء الله وخلنا وحسنا ديبل كا نايور قطنا قال وحسنا ديبل كمالتي أجلس تقولون تملكون بوتاي تتابع كات جلابيت كات بيلكا قال ملاسي تلطيف كات العللون العلس معرسة كات ليس العلس بقى تزيكون كم معرسة كات نبرلون درجات خلولون بوتاي أبي أوروبا ويا كدام على بين كم عينت نتعيش بحال تخلطات تيلن. Because nothing like all of our athletes can go create their own teams. Africa is the only way out. It's the golden and it's the holy grail for your freedom. Like if African Americans specifically don't see that investing in Africa changes everything for you, I mean, all the way down to generational wealth. Like Africa's in a position where if African Americans take position now, you guys, every single African American in America would be a millionaire without even thinking twice because there's nothing that's not needed over there. So you guys come with the discipline, you come with the knowledge, you come with the resources, and then what you've created just for developing America. Nothing can happen really in America without us. Just think about everything that creates so much revenue for America. Fashion, to medicine. I mean, you name it.
We're leading in every single sector, like us. Just imagine if we all just decided to just take all our bags, withdrew all our money, and go to Africa. Where would America be today? It would collapse overnight. እስከ ናይ መወዳእታ ድማ ከም ልሙድ መዘናጊት ሓንቲ ምስሊ ተኸታቲና ንበለስ እታ ኣብቲ ምስሊ ትሪእዋ ዘለኹም ስነ ጥበባዊት ድማ ብቁንጅና ብጣዕሚ ብዙሕ ሰባት ኣዘራሪባ ዘላ እስከ ቆንጆ ዶ ዘለኩም ሓሳብ ሪኢኹም ኣብ ቦታ ኮመንት ጻፉልና ደቂ ኣንስትዮ ዓድና ከመይ ቆናጅ ምዃነን መቸም ትፈልጥኹም እስከ ዝኾነ ዘለኩም ሓሳብ ሪኢቶ ጻፉና ኣብ ቦታ ኮመንት ወዲ እዋ ደራፋይ እዋ ኤርትራ ኣሎ ናና ኣብዝሎ ናና ካምፓላ ኣሎ እዋ درافاي اوا اكم فلا زلو درافاي اوا عيا اوا اكم فلا نو اكم فلا زلو درافاي اوا بويلر يزص نو كرارار نو اكم فلا زلو درافاي اوا واني انت فتنا تبيري اوا اكم فلا زلو درفتو كاي ذكر زلو اكم فلا لو اوا اكم فلا ودغا اوا عبدي نو عبدي نو ميشي هو ميشي كندارهم ولا هو كندارهم هو هنا هم اذا حدش انيكو اي تسمعيهم سيكفت انا زول الدرافه هو عياتا كنن ايكون هو سلشي قريت اي تشرشم كلهم يذكروا ولا حنتي متصلين زلنا كمبلا درفه درفت تزفلت قد انا نغرف سودا حري كملس كم حد شفتني نو فتاي مخن ملسينا اجو كابيتاي حتى انا حري كم حد ولا حجري غيرو هو حج غيرو سمي بوب نو كلا وي ንሉማት ዝነበረትና መደብኩም ተስተኻታተልኩም ዝመስል ነይሩ ከምዚኦም ዝኣመሰሉ ዝተፈላለዩ ሓደሽቲ ሓበሬታታት መዘናግ ምስልታትን ከምኡውን ዝተፈላለዩ ዛዕባታት ቀዲሞም ናኹም ንኽወስፉ ሰብስክራይብ ዘይገበርኩም ሰባት ሰብስክራይብ ብምግባር ቤተሰብ ምዃንኩም ርግፀኛ ይኹኑ ብኻልኦት መደባት ክሳብ ንራኸብ ሰላም ይራኽበና ኣሕዋተይ ቻው